هسا بدنا نروح نعمل هاي ال layout، display the XML file using relative layout. نتخلص من هذا ال button، نروح نعمل delete. ايوه راح طلع لنا hello world، هذا بدنا نتخلص منه. اشوف delete راح. وبدنا نضيف buttons. Using relative layout، بنروح على ال layout، هي هون تحت ال common text button widget layout. ايش نسوي؟ Relative layout، بندور على relative layout، linear layout، linear layout، table layout، table row. وين ال relative layout؟ بدي أغير ال layout to relative layout، بروح على هاي legacy، بعدين بطلع هون relative layout. Two buttons. بدي أشوف كيف أرسم draw line هون، بدي أعرف كيف أعمل comment. اختار button كمان واحد، وبغير ال text. سحبت two buttons بعد ما رحت على legacy لحتى غير ال relative layout. هون كيف داير ال text؟ بدي اروح على properties، اللي هي هون button 3، هو اسمه button 3، هاي line text. تنزل هاي تحت، بس تعمل click هون وادور على ال text ID. This is the ID button 3 and ID غيرها B3 if you want، أسهل بال ID لما تدور عليها. وهاي بنزل هذا ال text، بروح أغير مكتوب هون save، راح اكتب save. طيب preview غيرت وما تغيرت text، بكتبها text TEXT. هي تغيرت، بدي أكبرها شوية. هذا تغير مش هذاك. بدي أغير هاي بدي أغيرها save، هاي save. بعمل enter، وهاي بدي اعملها ايش؟ cancel. بس ليش هو مانعني اختار هذيك؟ بدي اشتغل على هاي هسه، خلاني اختار وبحط هاي cancel. بضرب enter. Cancel. هاي تغيرت. بقدرش اقلبهم، بجيب هذا هون بجيب هذا هون. وين راح هذاك؟ بدي ابعد لهون، بدي ارجع ال project لازم يروح، لازم يختفي على الجهة الثانية. وهلا صار، إذن لازم ال project يرجع، بس شكله مش راجع، يعني هاي كلها بتختفي. صغر هون، هاي طلع لفوق بسحبه لتحت. Okay, did not adjust it. بس بديش احط هاي هون، بدي اشيل هاي، اتخلص من الزنبرك هذا. هاي تخلصت من هون من delete، هاي صارت save هون، وهاي هون. بدي احط text فوق على ال text هون، text view وحطه هون، أكبره. Cancel، وهون مكتوب comments. بروح على ال text، text view بغيرها إلى هاي، مش ID، هاي text اللي بشوفه على الشاشة، بكتب comments. نرسم line، من وين نجيب ال line؟ إذا في line هو موجود أصلا. بدي أعمل run. هسه بطلع على الشاشة. finished. وين ال button؟ lab 1، هذا القديم، هذا الجديد، هذا أقدم. وين الجديد؟ خلص من هذا. أعمل run كمان مرة. Oh well, you cancel و save. lab 1 ظلت text مش مبين، comments مش مبينة هون. وليش مش مبينة؟ مكتوب lab 1 هون بس ال comment مش مبينة. comments حاطينها ب text، وين ال text؟ Next time نحلها. بنوقف هون، شكرا.